من نص مدينة إدلب ومن أفخم منطقة وبنقطة علامة اللي هي دوار معرة مصرين، الجميع بيعرفوا. راح أعطيك صالتين تجاريات مع محل، الصالتين بإمكانك تفتحهم أي شيء بتريده، والمحل بيكون مكتبك. تمام. نقطة العلامة لهدول الصالتين هو دوار معرة مصرين. هاي الصالتين مفتوحين على 4 شوارع، الشارع اللي بياخذك على دوار المحراب، والشارع اللي بياخذك على دوار المتنبي، والشارع اللي بياخذك مباشرة على الكورنيش الغربي تبع إدلب. ما شاء الله تبارك الرحمن. المساحة الصالة الفوقانية 225 متر، مساحة الصالة الفوقانية، ومساحة الصالة التحتانية 325 متر، هدول على العظم. المحل مساحته 25 متر، وحب نوه المحل جاهز مباشر، بإمكانك تعمل مكتبك وتبلش شغل بالصالات. صالات مثل ما انك شايف على العظم. مساحة المحل ما ذكرناها اللي هي 25 متر. ما شاء الله تبارك الرحمن، الصالات كبار، مساحتهم واسعة، وسعرهم كمان حلو، سعرهم ممتاز جدا جدا. المتعهد الشغلة الحلوة تارك لك اياها، يعني بامكانك تقطع، بامكانك ما تقطع، بامكانك مباشر تعمل اي شيء بدك اياه. شايف شلون؟ عندك مساحات كبيرة. عندنا من هون كمان بامكانك مثلا تعمل اسانسير من هون لتحت للصالة التحتانية، اذا كان عندك معمل او اذا كان عندك بضاعة بدك تطلعها وتنزلها، ما بدك درج، بامكانك تعمل هذا الشيء. تمام؟ بامكانك تعمل منور، بامكانك تعمل طاقات تهوية، اي شيء بتريده بهي الصالات بامكانك تعمله. ليش؟ لانه المتعهد تارك لك اياهم فتح لحتى تشتغل على كيفك. تمام؟ بامكانك تفتحها مقهى كافيه مثلا، بامكانك تفتحها مطعم، بامكانك تفتحها اذا كان عندك شركة تجارية مثل الشركات الكبار اللي موجودين بسرمدة وبدانا، والشركات الكبار الموجودين بإدلب المدينة كمان بامكانك تفتحها. المساحات ذكرناهن. المنطقة اللي هي النقطة العلامة تبعيتك واللي أهم شيء دوار معارة مصرين مقابله مباشرة. وإذا حبيت اجى لعندك كاميون أو اجت لعندك قاطرة مقطورة، ما تاكل هم، في عندك مساحة كبيرة للصف القاطرة المقطورة أو الكاميون. مثل ما أنك شايف ما شاء الله تبارك الرحمن، هون أقل شيء بصف عندك كاميونين ثلاثة، هي أقل شيء مساحة كبيرة، فما بيتاكل همها أبدا. ولأي سؤال استفسار بإمكانك تتواصل معي. كان معكم أخوكم شادي المصري. لأي إعلان بإدلب المدينة أو خارج إدلب كمان بإمكانكم تتواصلوا معي. الله يسعد لي إياكم. السلام عليكم. فقط لا غير.